نعم pharmacist. We will continue the slide by talking about the unlikely causes. يجي جروب 3 months إلى 6 years. أغلب شي بذولا العلاج مالتها شنو؟ ديكساميثازون، كورتيكوستيرويدز، زين short course. زين الcough can be severe and violent. In between cough episode a child may be breathless or struggle to breathe. يعني يقول لك انقطع النفس مالته. الsymptom improve during the day and often recur again following night. With most children seeing symptom resolve in هذا. فأحيانا هي بالعادة يومين تختفي الأعراض. Standard treatment هي oral or IM dexamethasone. زين أنا مرة يعني ريلاتيف كان عنده يعني طفل ابنه هيك كان بحالته فقلت له عيني هاي أنطي ديكساميثازون. زين فديكساميثازون حل المشكلة بس أنت مالك علاقة أنت هسه يعني ريفيرال تسوي لهم هذول الناس. أوكي أنا لأنه يعني يعني عندي اكسبيرينس عندي 12 years اكسبيرينس فيعني أختلف عنكم. زين فأنتوا هاي الأمور تسوي لها ريفيرال لأنه ما مسموح لك تكتب ديكساميثازون بالصيدلية أوبر أو حب أو تنطيها. أقول له ريفيرال تو ذا أحسن شيء يفحص الطبيب ولسن ذا تشيست بالسماعة لأن ذولا قلنا أغلب شيء يكون عندهم أما كروب أما أسمة يعني الإتيولوجي بالصغار مو مثل الإتيولوجي بالكبار. زين أهل السي أو بي دي هي إحنا قلنا السي أو بي دي هو الريفرسبل مو مثل الأسمة فيكون destruction of lung tissue. زين فأما يكون بالكتب تقول انفسيما يشمل كرونيك برونكايتس وانفسيما. زين هنا الكاف كرونيك ترى هنا الكاف والسبيوتم برودكشن احنا نعرفه ايش وقت نقول هذا عنده سي او بي دي يطلع سبيوتم وعنده كاف ومدخن هذا نقول عنده سي او بي دي. يصير له ادميشن للهوسبيتال وياخذ انتيبايوتيك يعني 2 to 3 ادميشن بير يير هو هذا عنده سي او بي دي. يحتاج نبيلايزر اذا ياخذ يعني سالبيتامول وهاي الامور هذا ترى سي او بي دي. زين التيبيكال سيمبتوم كرونيك كف هنا قلنا سي او بي دي. بريثلسنس اون اكزيرشن يعني اكزيرشن يعني يمشي او يصعد درج او يركض. شنو عنده يصير عنده ينقطع النفس من يركض يعني بريثلسنس النفس يحس نفسه ينقطع من يركض اوكي او من يمشي او يصعد درج. wheezing and recurrent chest infection مثل ما قلت لكم يصير له 2 to 3 admission باليير للهوسبيتال. recurrent chest infection لان عنده سي او بي دي هو ريسك فاكتور للrecurrent chest infection. شلون نتاكدوا هل عنده سي او بي دي؟ نسوي سبايرومتري تيستينج هذا بالهوسبيتال بالسبايرومتري نشخص به الاسمه والسي او بي دي مهم. patient with established COPD often experience acute exacerbation مثل ما قلت لكم. هذول أهل السي أو بي دي هو أصلا يطلع سبيوتم أصلا هو يعني أو هو عنده كرونيك كف بس شو وقت اللي نقول هذا عنده acute exacerbation هو مو قلنا كرونيك obstructive pulmonary disease يعني by definition هو كرونيك بس شو وقت نقول عنده هذا acute exacerbation من السبتم مالته المتعود يطلع عنده يكثر يعني increase بالبرودكشن اوف سبيوتم ومن شو وقت بعد البريثلسنس تصير اكثر يعني هو متعود من يروح مثلا للحديقه او من يروح visit the toilet ما يصير عنده بريثلسنس بس هسه قامت باليوجوال اكتيفيتي اللي ميل ريدكشن ان اكتيفيتي بسبب البريثلسنس فهنا نقول هذا acute exacerbation of COPD. In such cases عين ريفيرال لأن احتمال يحتاج كورتيكوستيرويد ويحتاج انتيبايوتيك. احنا قلنا دائما نعطيهم هذول انتيبايوتيك دائما أهل السي او بي دي من يصير عندهم acute exacerbation نعطيهم شورت كورس اوف انتيبايوتيك. وأحيانا ترى يعني أحيانا الكورس مال الانتيبايوتيك يطول عندهم يعني إذا لقينا الكلتشر نيجاتيف والبيشنت ما تحسن نضطر نبدل الانتيبايوتيك. anyways تاخذوها بالباطنية سنة الجاية ما نستعجل لكم. الأسمة هي chronic inflammatory condition of the airway characterized by يعني أحد أسباب الكف هي أسمة ترى. wheezing, chest tightness, wheezing, shortness of breath يعني البريث هي هاي shortness
ليش نعطي هنا فلو فاكسين اللي عندهم اسمه؟ لان اذا صارت عنده فلو اللي هي طبيعي عنده وعندك طيب انا وياك ب7 ايام، هي من تصير عنده انفكشن هنا راسا نسوي بيه نيومونيا، واحتمال تدخله اي سي يو ادمشن، واحتمال يموت يعني. فلذلك قلنا هذني التريجر احنا نسوي لها ادريسنج للتريجر، دائما نحاول نخليه يتدفى وما يتعرض للاريتنت مثلا التراب، الكولد اير، الالرجين. دائما نحاول نسوي بريفنشن هذول الايج جروب، هذول البيشنت جروب. الاسمى كان also present as non-productive. احنا قلنا النوع الكاف بالاسمى يكون non-productive especially in young children in whom الكاف is worse at night and recurrent. زين النيومونيا شوفوا عندنا، شوفوا عيني ليش قايل كنتي acquired. شوفوا عيني احيانا ذات اللي هي bacterial infection النيومونيا احيانا تكون community acquired، واحيانا تكون ليش كاتب community acquired؟ احيانا تجي hospital acquired. فلذلك هو محددها community acquired pneumonia، يعني انا ببيتي ورحت للطبيب وسوالي اشعه وطلع بي نيومونيا. hospital acquired انا رايحه داخله ادمشن للهوسبيتال لان عندي مثلا فور اكزامبل هارت فيلر، بيشنت عنده هارت فيلر. زين عنده هارت فيلر اوكي لا انا ما ارتبط بالهارت فيلر لان الهارت فيلر ترى ورثان كانسر، فلذلك ما ارتبط به يعني ان شاء الله يحفظنا ويحفظ الجميع. الهارت فيلر ترى ورثان كانسر يعني اسوء من الكانسر، فلذلك ما ارتبط به لان هو ناستي ديزيز. اوكي فالبي هارت فيلر دخلوه للهوسبيتال حتى يعالجون الهارت فيلر. اذا يعني ورا 5 ايام تحسنت اعراضه شو صار عنده نيومونيا، فهاي يسموها هوسبيتال اكوايرد، يعني من دخل الهوسبيتال صارت بيه. هذا الفرق بين الكوميونتي وبين الهوسبيتال اكوايرد. زين قلنا الكف اكثر شيء ورس ات نايت. الكف تبدي شوفوا تبدي لانه برودكتيف وبينفول، هاي الفيتشر المهمه بيها. يقول احس سكاكين بصدري، البيشنت من يحكي سكاكين بصدري بينفول، يعني شنو الفيرست 24 الى 48 hours تكون نون برودكتيف اند بينفول، بعدين رابيدلي بيكم برودكتيف ورا يوم والسبيوتم شلون يكون لون لازم يكمل الامتحان يكون ريد. البيشنت شلون راح يكون انويل؟ احنا ليش قلنا ذا البيشنت سيستماتيكلي انويل نسوي له ريفيرال؟ لان احتمال يكون عنده نيومونيا عين. يعني شنو يعني سيستماتيكلي انويل؟ درجة حرارته اكثر من 38، هدك عنده ملز، بريثلسنس نفسه رايح، بلوريتك تشيست بين. البلورا تعرفون شنو البلورا؟ البلورا هو الغشاء اللي يغلف اللنج، اللي عنده بلوريتك بين يعني inflammation of pleura membrane manifested as pain to the side. يقول لك وجع بصدري worsen on inspiration، لذلك الطبيب يقول له اخذ نفس، يريد يشوف عنده وجع يصير on inspiration. شوفوا هاي حيل مهمة وجيبها بالامتحان ترى. الكباء هذا الحكي كله بدنا نحكيه، هذا تيبيكال مال نيومونيا، حرارة قوية، كف، بريثلسنس، برودكتيف سبيوتم ما بحيل يقوم. احنا ليش قلنا هذول ريفيرال؟ لان هذول احتمال يحتاجون دخول مستشفى، يحتاجون اي بي انتيبايوتيك، وانا ما مرخصة انه انطي اي بي انتيبايوتيك. شوفوا بالاولدر البيشنت يصير افبرايل وبريزنت وذ كونفيوجن، وهاي كومن تشوفوها بالهوسبيتال. يعني البرزنتيشن بالالدر مو تيبيكال، يعني غير المفروض يصير عنده فيفر، ماكو فيفر بالالدر، عنده كونفيوجن. يعني شنو كونفيوجن؟ تسأله انت وين، هو قاعد بالمستشفى، انت وين بالمستشفى لو بالبيت؟ يقول لك انا بالبيت. هو هذا الكونفيوجن ترى بالالدر، يعني تهيه يعني تقول له انت اني منو ما يعرفه، هاي كونفيوجن. دائما الكونفيوجن بالالدر ترى سيجنيفاي انفكشن، ابدا تنسوها بليز. زين هاي انا جبت لك كيسات باليو كي يعني بعيني انه عندها كمية اكوارد نيمونيا افبرايل وعندها كونفيوجن. هاي بريزنتنج كومبلاينت، يعني انا اقول لك بريزنتنج كومبلاينت ليش دخلت للهوسبيتال؟ يكتبون كونفيوجن، من يسوي لها انفستيجيشن يكون عندها كمية اكوارد نيمونيا.
كل ساعة، عنده بلوريتك تشيست بين، وجع بصدره that worsen on inspiration، كل مرة ياخذ نفس يصير عنده ألم. بس هاي الأعراض typical يعني تصير بالادلت تصير، بس بالالدرلي منو معين الالدرلي؟ يعني شو تقول على واحد هذا الالدرلي من يعبر ال 65 واكو كتب تقول من يعبر ال 70. هذول الناس يصير عندهم شنو؟ يصير عندهم confusion. شنو confusion يعني؟ يعني هو مثلا يعني خل اعطيكم مثال. مرة الفادر الله يرحمه هو كان عامل نيومونيا، كان في نيومونيا، فيعني بالليل كنت دا اغطيه بس يعني بيسمع كل شي ماكو، فحسيته هو كونفيوز، حسيت انه هو يعني اكو كونفيوجن بالقصة. يعني يبين تصرف البيهيفير ما تختلف، يعني انه تحسين هو يعني I was trying to وقع يعني وانا دا احاكيه هو دا يمشي وهو سترونج وهذا، بس وقع يعني هو دا يمشي بالهاي. احاول اني سبورت لان نخاف من الهيب انجري ونخاف بالكبار من يقع خطر، لان دا قاعد يصير عنده هيب انجري، يصير عنده كسر بالحوض، وهذا الشيء احنا في غنى عنه. فدير بالكم الكبار انهم يدخون يعني دائما يلزم الحائط او يتوجه اذا هو انويل، دير بالك اذا هو يتكسر مالته صعب. فيعني يبين كونفيوجن. يعني شنو كونفيوجن؟ يعني تحسيه انه هو دا يخربط بالحكي، البيهيفير ما تختلف، ما دا يعرف اهله، ما يعني اذا هو يعرف يسوق هو ما هذا يبين. فهذا يعني هاي الاشياء من طبعا من الفيبر كان مده قويه وما كان عامل انفكشن، ريسبيراتوري تراكت انفكشن، كان عنده كمية اكواد نيومونيا، هاي اسمها الليفوفلوكساسين. زين لانه هو كان كانسر بيشنت فهو معرض للانفكشن. يعني I was able to identify. يعني الكف هنا انا ما راح اعاملها مثل الكف بالchildren او بالادلت، لان جدا كونديشن مالته واعرف الادويه اللي ياخذها. ف I was able to identify انه هو هذا فيبر وياها كونفيوجن. هاي راسا حسيت انه هو عنده انفكشن، سويت له كومبليت بلد كاونت فبين انه عنده انفكشن، فتعالجت وطاب. يعني بوقتها ما كان 7 to 14 days طاب، كان عنده كمية اكواد نيومونيا. فقلت لكم بالالدرلي يكون كونفيوجن، مو هاي تيبيكال سيمبتوم مال بلوريتك تشيست بين، هاي اي واحد يعرفها يعني مبينه وضوح الشمس، وجع بصدره وكاف وفيبر. بس لا، بالالدرلي كونفيوجن. زين الميديسين انديوس كاف اور ويز، احنا قلنا الاي سي انهبيتر اللي هي تاخذوها اللي هي كلش ادويه. طبعا احيانا احب الاي سي انهبيتر، الاي سي انهبيتر محترمه، يعني ادويه غيرت حياه هواي مرضى، قللت المورتاليتي والموربيديتي مال الهايبرتنشن، مال الهارت فيلر. انا ترى هاي المعلومات شويه صعبه عليكم يجوز، بس بعدين تعرفون شنو الاي سي انهبيتر وتكونوا تحبوها مثلهم. اوكي بس شنو الباقي يقول لك الانسيدنس 16% من الناس، او اكو مصادر تقول 20% يصير عندهم دراي كاف، بيرزيستنت دراي كاف ومزعجه. فهذول الناس نسوي لهم سويتشنج للارب. زين احنا ليش ما راسا نبدي بالارب؟ يعني ليش ما راسا نعطي ارب ونعيف الاي سي انهبيتر؟ الارب عيني تكون مور كوستي، اغلى بهواي من الاي سي انهبيتر، فلذلك هي مو فيرست لاين، لان احنا لازم ناخذ الكوست انتو كونسيدريشن. هل الارب احسن من الاي سي انهبيتر؟ لا، اثنين هن ايكوالي افكتيف، نفس الفعاليه. بالعكس اصلا عندنا داتا اكثر للاي سي انهبيتر انه هي فعاله اكثر. بس مشكلتها اكو هواي، يعني لا تقول 20% قليلين، ترى 20% هواي ناس، يعني هواي ناس 20%، يعني مو عبالك 16% ناس قليله. فهي كومون سايد افكت. ترى احيانا يقول لك يقول لك احيانا هي تروح او احيانا البيشنت يقول لك الكف ما مأثر علي بسيطه، بس احيانا البيشنت ما تخليه ينام الليل، هذول راسا نحولهم. زين فيقول لك الكف سيز افتر withdrawal of ACE inhibitor but take 3 to 4 weeks to resolve، يعني تروح ورا 4 اسابيع من تركها. other medication associated with cough of always من البيتا بلوكر والنونستيرويدال انتي انفلاماتوري دراج. عين البيتا بلوكر ابد ما نعطيها للاسماء، اذا تريد تموت واحد باسمه انطي بيتا بلوكر، يعني سوري ما قصدت يعني، بس دونت دو ات يعني. بس الفكره هذول الناس كونترا انديكيت، يعني مو كونترا، اوكي مو كونترا انديكيت، اللي عندهم مايلد اسمه نقدر نعطيهم لو دوز بيتا بلوكر. بس هالشغله ابد ما يسوي باليوكي ابدا. بس هنا شفت الاطباء العراقيين يعطون جرعه صغيره من البيتا بلوكر للاسمه، بس باليوكي ابد ما يعني ما يجون بالبيتا بلوكر للناس اللي عندهم اسمه يخافون. بس ترى البيتا بلوكر susceptible patient ايضا تعمل كاف، والنون ستيرويدال
البروفين انا احبه، وليش هو فيرست لاين، وليش الجايد لاين كلها بريطانيا تقول الطل بروفين. طبعا انا مرتاحه بالسيشن لان احس عندي وقت، مو مثل ذاك السيشن شويه استعجلت بالشرح لان كان هسه شويه احسن، يعني احس نفسي حتى من دا اشرح اريح لي واريح لكم. اوكي بس هسه قد عندنا هم ما باقي لنا هواي، قلت لازم اعطيكم 10 دقائق استراحه قبل المختبر حتى شويه ترتاحون. بس انا ما اريد استعجل حتى ما اثر على الكواليتي مال الشرح. شرحنا الفيري انلايكلي كوزز. شو وقت التريجر بوينت انديكاتيف اوف ريفيرال، شو وقت نسوي ريفيرال، هذني اجيبهم بالامتحان ترى شو وقت نسوي ريفيرال. حيل احب هيج امور واريدكم تعرفوها وتحفظوها تكتبوها بورقه وستيكت ان يور روم، حيل مهمه هاي الامور. اوكي شو وقت نسوي ريفيرال، اذا اكو chest pain مهمه احتمال عنده جلطه، صح هي very unlikely، بس ما دام عنده chest pain احتمال شنو، احتمال نيومونيا واحتمال other etiology. زين هيموبتايسس ريفيرال، pain on aspiration ريفيرال، ليش؟ لان احتمال شنو، نيومونيا. wheezing shortness of breath احتمال شنو، اسمه. اكثر من 3 اسابيع نسوي investigation، ليش؟ عبرة الاكيوت كف. الريكرنت كف بدها ترجع هاي كرونيك لازم investigation. يعني شنو investigation؟ يعني نسوي chest x-ray، زين نعمل لاب تيست نشوف ليش، we need to understand ليش الكف ما راحت. debilitating symptom in older patient، الالدرلي ريفيرال قبل لان تخوف هذا الالدرلي مو مثلك، هذا عنده comorbidities عنده other conditions، يعني هذا مو بس عندك هذا، فلذلك انه they need يعني مو احنا نسوي لهم ريفيرال، لان انا ما عندي التول حتى يعني مثلا يحتاج له لاب تيست، يحتاج له listening to the chest، يحتاج له ايكو، يحتاج له اشعه، يحتاج له ECG، هو عنده other condition، فلذلك best refer nocturnal cough in children referral. ليش؟ احتمال اسمه. كل كوز من الريفيرال وليش احنا reason for referral، هاي امور حيل مهمه وحيل بيزك ولازم تعرفها واجيبها بالامتحان ترى. patient should not be routinely prescribed antitussive، هاي حيل مهمه. but instead encouraged to drink more fluid. اقول له طبعا باليوكي لو واحد يموت ما يعطوه شراب كحه. اذا انت تروح تقول لك ايش قد الدريشن مال الكف، تقول لها صار لي 4 ايام اقعد. طبعا كانت بنيه ويانا بالسكن خطيه يعني من اثنها اوروبيه، وظلت خطيه تقح بحيث كانت كلش ديستربنج انه احنا 5 غرف واحده بصف اللخ، يعني هي اخير غرفه، يعني انا اول غرفه وهي غرفه رقم 5، بس جيت ما يعني من اسمعها انقهر عليها اولا، وثاني شيء انه البنيه يعني persistent dry cough والليل كله ما تنام. زين فا I was like قلت لها انه شنو الهيستوري مالتك، يعني انا هم ما اصدق ستوري خاف فقالت لي عندي هايبوثايروديزم اخذ لها ثايروكسين يوميا الصبح. قلت لها اوكي، فقلت لها ايش قد صار لها، فانا اعرف انه صار لها فتره بسيطه وهذه، فقلت لها increase fluid intake، قالت لي شنو فلويد؟ طبعا البيشنت من تقول لها increase fluid intake حتى لو كان هو ما they are not so familiar، فقلت لها لا يعني كانت اختصاصها توريزم، فقلت لها